بالنسبة la dernière fonction عندنا d. Alors la fonction عندنا x à la puissance 4 moins 2 sur 3 x à la puissance 3 moins x au carré moins 2. Même chose بالنسبة للدومين définition بالنسبة لي ليميت في لي بون ديال الدومين définition alors باينين. دابا لا ديريفي. alors la dérivée ديال هاد la fonction c'est هنا دونك كل terme كنعملوا له ديريفي بوحديتو كنظن هادشي مفهوم. alors هاد dérivée ديال f prime donc هي نورمالمون هنايا هي 4x à la puissance 3 moins 2x au carré moins 2x. alors كتشوفوا هنايا كاين x كاين عندنا x بحال كاين في كاع لي تيرم هنايا الو نقدروا نعملوا به. دونك ها هو x دونك يبقى لنا 4x au carré moins 2x moins 2. alors هذه هي f prime. دونك باش نحدوا الاشاره ديال f prime هنا شنو غنعملوا غنمشيو نقسموها على جوج. هذا بحال نمشيو نعملوا ليتود ديال لوسين ديال x بوحديتو ونعملوا ليتود ديال لوسيني ديال 4x au carré moins 2x moins 2. alors باش نبعد اول حاجه قلنا خاص اول حاجه نعرفوا هاد f prime فين كتنعدم. alors f prime égale 0 شنو كيعني هذا يعني ان هاد ديريفي هادي égale 0. alors هنا اما يعني x اللي كيساوي 0 او لا هاد 4x au carré moins 2x moins 2 هو اللي كيساوي 0. alors هادي راه باينه ما فيها حتى شي مشكل. هادي باش غنحلوا هادي باش فين غنعرفوا فين كتنعدم خاصنا نحسبوها بالدلتا. الو حسبنا الدلتا دونك جبرنا الدلتا ايغال 36. الو x1 دونك كتحسبوا x كتجبروا موان سور 2 x2 هو 1. الو دابا نمشيو لو طابلو دو فارياسيون ديال هاد لا فونكسيون. الو قلنا قسمنا هاد لا فونكسيون قسمناها على جوج على هاد لا ديريفي تقسمت على جوج. دونك كندرسو لو سين ديال اكس بوحديتو ولو سين ديال هادي عاوتاني بوحديتها. الوغ بالنسبه لو سين ديال اكس غنشوفوا اول فين كينعادم اكس كينعادم شو كينعادم في زيرو. الوغ ادغوات ديال زيرو عندنا لو سين ديال يعني اللي مضروب في اكس شو هنايا عندنا بوزيتيف هاد اكس بوزيتيف دونك يبقى لنا هنايا ادغوات بلس بلس. الوغ اغوش ديال هاد زيرو دونك عندنا لوبوزي ديال لو سين اللي عملنا قبيله هنايا ادغوات دونك غيكون موان. الوغ بالنسبه لهادي 4x au carré moins 2x moins 2 فين كتنعدم ملي حسبنا قبيله جبرنا دو غاسين عندها موان 1 sur 2 كتنعدم فيه وكتنعدم في الان. الوغ بين هاد لي دو غاسين ديال موان 1 sur 2 و 1 كنعملو لوبوزي ديال لو سيني ديال لوبوزي دونك هنايا بوزيتيف الوغ يكون هنايا كنعملو لوبوزي دونك يكون نيجاتيف. الوغ على برا ديال هاد لي غاسين كنعملو لو سين ديال الوغ دابا نجيو نحسبوا هنا اف بريم ندرسو لو سين ديال اف بريم. الوغ اف بريم شنو هي اكس فوا 4x au carré moins 2x moins 2 يعني في كل انترفال كنضربوا هاد اكس هاد لو سين ديال اكس في لو سين ديال هادي. الوغ في هاد الانترفال موان لانفيني موان 1 sur 2 عندنا موان بلس هي موان وهنا في الانترفال موان 1 sur 2 0 هادي هي عندنا موان وهادي موان. الوغ موان في الموان كيعطينا بلس وفي هاد الانترفال 0 1 عندنا هاد اكس هنايا بوزيتيف وعندنا اخرى ديك 4x au carré moins 2x moins 2 عندنا هنايا نيجاتيف. الوغ بلس في الموان كيعطينا الموان وهنا في هاد الانترفال بلس في البلس كيعطينا بلس. الوغ لا بالنسبه لا مونوتوني ديال لا فونكسيون الوغ هنايا اف بريم في هاد الانترفال هذا موان لانفيني موان 1 sur 2 عندنا لا ديريفي نيجاتيف الوغ غتكون هنا لا فونكسيون ديكروسونت هنايا بوزيتيف الوغ غتكون كروسونت نيجاتيف غتكون ديكروسونت. الوغ هنايا عندنا لا ديريفي بوزيتيف في هاد الانترفال دونك غتكون لا فونكسيون كروسونت. صافي هادشي اللي كاين. بالنسبه لي بورن هادو اللي كاين هنا راه قبيله وريت لكم الطريقه. الوغ هذا في موان لانفيني اي بلس لانفيني حسبنا لي ليميت ديالهم قبيله وبالنسبه للاخرين موان 1 sur 2 اي 0 و 1 كنحسبوا لي زيماج ديالهم باغ لا فونكسيون اف وكل واحد كنعملو هنايا. صافي هادشي اللي كاين.